مرحبا بكم العودة. وجات ديك الشوفه تخوف. ماذا بكم نشوفكم كاع تكتبوا، تجبدوا ورقة وسياله، نبداو في الدرس parce que رانا retard. اليوم عاد الدخلة. انني عارفه تجبدوا. والجزائر مالهم؟ فيها الاراضي، بصح ما عندناش الشباب يحشموا بالخدمه، ما يبغوش يفلحوا. كاينه الشيء. واه mais في الخدمة. صح صح صح. ايا كتبوا، نبدا نملي عليكم الادوات ولا ربعه يكونوا حاضرين. ان شاء الله. قرعه صانيبو، قرعه جافيل، طاسه، حبيب. استاذه هادو ادوات النظافة. والله لا ليش انا oui راحت فيها راه. parce que اللي في مخي داك راهي liquidée، راهي liquidée كل يوم الصباح في العطلة. شتي هي اللي يسمع اسمها يقول لي حاضر. فاطمة حاضره. حورية تاع la poste كي تجيك. وا خالتي. خاطر اللي فات دارت عرسها. نيشان. دات immigrée عندها مرداسه كحلة. كي زعما مرداسه. مرسيدس. وغادي روحكم كاع ما تعرفوش. نعرفو بالسيف. زنبو والديك بغاو لكن تحيت شنو ساكن قلبي شاف هو. اي انتي هاتي انيتي تشوف. ويا هادي من دوك المافيا تاع الاقامة. معليش انا نطنش ولا لا، لو كان نسكت لها ولا حقروني وانا واعرة انا مشيت عليه حقروني مهبول. مع انا كي تهضري زعما واش كحاسبه في روحك؟ انا مهبوله انا مالك كتزقي عليا؟ واه واه انا واه انا ندابزك. تبغي تدابز انا ندابز، نعرف ندابز انا، نعرف ندابز. شتي ما ديري والو، صح ما ديري والو. وغلبتيني. كي صبحتي فريدة؟ كي راكم تلاميذ؟ السلام عليكم. المفتش تنوضوا له ولا ما تنوضوليش؟ من صغركم تخدموا بالعرف. والو ماكش تعرفي تربي فريدة. اش راكم تقراو؟ تربيه اسلامية. قريتيهم الوضوء؟ لا انا عاد ما وصلنا لهش. راكي retard فريدة. شو هذا؟ normalement الوضوء هي الحاجة الاولى. هيا التلاميذ قولوا مع السلامة طاطا حضريه. مع السلامة طاطا حضريه. مع السلامة. كي راكي زكية؟ لاباس حضريه اختي، كي راكي نتيا؟ السكت راني غير مع التلاميذ هم قرطجيني. زكية اختي جابك ربي ولدك شاكي توكليه السبانخ، غير نغفل عليه نلقاه تشبط في لافابو. يا بنيتي قولي لا شربيه النوخه بالك يتكالما شوية. ياك نديرها له في الليل ولا في الصباح؟ يا ودي المهم نشربها. حبسوا الضجيج التلاميذ، ديروا الصف وخرجوا زوج بزوج. حضريه كي راكي ما شتيش اشرف؟ اشرف سفينة راه عند المدير. علاه شا دار تاني؟ كريم داره ضرب زميلته بمدوار شرشر لها الدم. ابنت عمي criminel راه عندك، هذا ما يطولش يدير لك كارثة. قولي حضريه ما قالتش. 여보세요? 안녕하세요? 엄마. 진짜? 엄마 진짜? 그치? معليش نعيط، هضري بالعقل. تتخيل كيفاش ويني ويني واش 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 ماشي مالاش. ما تعرفينيش مليح انت مهبوله. بلال اروح تسلم على الضياف. لا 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 بلال اروح تسلم على الضياف. بلال يجي انا غير خالتي اروح. والله ما نجي ما نجيش والله ما نجي. ها ولا جنبك تاعنا كي راك عمي سمانيك درت خدود خان وعد خالتي كي راك غاية لاباس علي. النيف هذا النيف تاع على خاطر هذا النيف نزوجك لبنتي مروه. c'est bon مروه كملوا. اصبر مازال باقي الضياف. هيا روحوا قطعك قطعتك. هيا les femmes باللي عليهم الهيك رازي. هيا كي راك غاية غاية لاباس بالبر خويا شعي الساعة، خويا شعي الساعة. ما واش يسمع فيك هذا كيف ما كاش تشوفي؟ ما يسمعوش؟ لا دير كيف ما يكون يقلع يسمع. يا هذا مالها كي قصيته كيسمع. هذا عميق. على بيه شو ولا هذا عميق؟ عميق جاي وحيد ما يبغيش الناس ما يبغيش الناس. لا راك في البيس، روح في l'auto مع بوك وحدك، راكب لي في البيس. ها قولي شحال الساعة؟ راكي تعرفي روحك. لاباس لي تقاشير تقلب حسب روحها. مالك خويا مالك، قولي شحال الساعة؟ كي السروال طايح وكي سامح في روحه، خصها لاكوست هذا باين l'araignée وكيصق عليه l'araignée. هو يبغي هذا ال style، يبغي هذا ال style. شي l'araignée تحت نردها هنا ندير لها الزفطه في حوايج باه يولي سليمة سليمة. خاصها l'araignée باينة. والله ما خاصها، والله ما لابسها لك. نزلي نزلي صايم، خصنا الساعة. اي عايدة فوزيه عايدة. Hello guys, I'm your new English teacher. I hope you have a nice year. واش بك تسقيتي؟ واش بك كيف غادا؟ يقري الاستاذة. سبحان الله يشبه لك، حق ربي لا يشبه لك، يخلق الله من شبه 40 قد البغلة تخافي من القرلو. استاذه استاذه واش نوتي ثاني؟ واش معليش نسلف ستيلو من عند صاحبتي. يا حوجيه لا جبت تقرا ما جبتش ستيلو. اليوم حصة التعارف. دوك حتجيبي الباك انت دوك حتدخلي لي الجامعة يا اخي. مخو هذه مخو تجيبوا 20، الا جبت الباك ملي كنت جيبوا لي 20 كراس، 20 منقل، 20 كوس، 20 مدوار. كيفاه لغة عربية بالكوس المنقل. وانت واش دخلك؟ هل انت الاستاذة ام انا الاستاذة؟ الله يعطيني في بلاصتي يا خلايا. شحال دخلوا رواحهم واللي ما يجيبليش عفسه ما كان له يجي يقرا عندي. واش بك تخزر فيا اخي؟ خداعين. على واش درت لك استاذه؟ بلع فمك بلع فمك، داري كامل خداعين. déjà ما تخزرش فيا، اخزر في ال plafond في الحيطي في الكلاجي، انا فيا ما تخزرش. اي ما نخزرش والله. البنات ما ديرهمش كامل فيهم من هذوما كامل خداعين، يا يخدعك يخدعك حدا بزاف. déjà داري خرجوا برا ما يسحقوش في الحصة تاعي. إلا عفس الحمراء أنا حمار. يا درا ولادي كي فوتوا العطلة فوتوها غاية اللي فاتت، كي بغات تبدا كملت. زهره بنتي على ملي دخلنا وانتي واقفة جمعي بنتي جمعي. السيد ما قدش نجمع parce que كنت في ال vacances عند خالتي، اي عضني الكلب منا مقوى هذاك الكلب ما لقى ما يعض. او يا بصح كيفاش حتى عضك بنتي؟ انايا كنت خارجه باش نشري، ايا كي حليت الباب عضني. مشي هو ما عرفكش لا كي داخله ولا خارجه، parce que انتي ما تبانيش كي تكوني رايحة ولا موليه، هيا باينة بلي حسبهم وجهك. والله لا نيشان عربي، باينة بلي عندك عقلية تاع كلاب تخمم كيفهم. بنات كي ياكلوا الدلاع. دلاع دلاع. دلاع. نحب الدلاع.